The Secret. مساء الخير. أحب أعرفكم بنفسي، واللي ما يعرفني أقدم نفسي لكم. أنا لطيف يحيى، مواليد أو تولد العراق. هاجرت من العراق عام 1991. ألفت كتب ونشرت كتب في أرقى وأكبر دور النشر العالمية. الكتاب الأول اللي كان اسمه باللغة الألمانية Ich war Saddam Son أو I was Saddam Son أو The Devil's Double. والكتاب الآخر اللي تم نشره عام 2006 اللي اسمه The Black Hole، وتم منع نشره بسبب تكلمي عن المخابرات الأمريكية وعلاقتي بهم. والكتاب الثالث اللي نشر عام 2015 اللي اسمه The Hangman of Abu Ghraib. لطيف يحيى مواطن عراقي هاجر إلى الغرب، متوقع بأنه الدول الغربية حسب ما موجود عندنا من عقلية في الشرق الأوسط بأنه الدول الغربية تمنح الحرية في حرية التعبير وفيها حقوق الإنسان، ولديك حقوق ولديك القوانين ولديك كل ما يخص احترام البشر والبشرية. منذ عام 1992 لطيف يحيى يهرب من بلد إلى بلد إلى بلد، ولم يحظى بأي طريقة أو كلمة ما يسمى بالحرية أو حرية التعبير أو ما يسمى بحقوق الإنسان. والإثباتات لهذا الكلام تعد بالمئات، وراح نتكلم ببعض منها، ونطالب منكم كغربيين. هذه الرسالة ليست للعرب، وإنما إلى الحكومات الغربية وإلى الشعب الغربي الأوروبي بالتحديد، اللي هم نصبوا هذه الحكومات الغربية ويمثلوهم في الحكومات والبرلمانات اللي موجودة في هذه البلدان. لطيف يحيى لما هرب من العراق هرب بحثا عن الحرية وبحثا عن الديمقراطية، وأصبح معارض لنظام صدام حسين. وفي هذا الوقت بعد نشر كتابي الأول اللي هو كنت ابنا للرئيس أو I was Saddam Son بالإنجليزي، Ich war Saddam Son بالألماني، هذا الكتاب اللي لقى صدى حول العالم وتم ترجمته إلى 27 لغة عالمية. هنا الإعلام الغربي وبسبب السياسات الداخلية لتلك البلدان وعدائها لنظام الرئيس صدام حسين، بدت تتلقف لطيف يحيى وتحاول استخدامه، وبالفعل تم استخدامي بطريقة إعلامية مشوهة، لأن كل الإعلام أكثر من 5000 مقابلة عندي في الصحف الغربية والتلفزيونات الغربية والإعلام الغربي عامة، كان أغلب التسجيلات التلفزيونية يتم تقطيعها وما يتم تكملة ما أود أوصله من معارضتي للنظام صدام حسين ومن
السيئات للذين كانوا يعارضون النظام في العراق من ما يسمى بالمعارضة العراقية التي كانت مدعومة من إيران والسعودية والكويت ودول الخليج وأمريكا طبعا على رأسها وبريطانيا. بقى لطيف يحيى الشخص اللي يتكلم أمامكم الآن يحارب هذا النظام اللي في النهاية راح أقول أو أتكلم بأني ندمت، ولا أتصور من عندكم راح يتفاجأ بهذه الكلمة أو راح يكون مع كلمة ندمت على معارضتي للنظام لأسباب راح أذكرها. أنا كعراقي كنت أتمنى الخير والسعادة لبلدي والشعب اللي أنا عشت وكبرت معاه، مثل ما أنتم حضراتكم تحبون الخير والازدهار لبلدانكم ولشعوبكم. احنا كعراقيين أو شرق أوسطيين نحب هذا الخير إلى بلدنا مثل ما أنتم تحبون، ولكن اتضح لي بأنه الأنظمة الغربية والشعوب اللي انتخبت بين قوسين بطريقة ديمقراطية، هذه الحكومات اتضح بأنه لا يوجد لا حقوق إنسان ولا معايير دولية ولا شيء اسمه حقوق الإنسان وحرية التعبير ولا حتى متحدة. والدليل على هذا الأمر احتلال العراق عام 2003 بدون أي قرار أممي أو صادر من الأمم المتحدة، واعتبر هذا الاحتلال لهذا البلد اللي حضارته تاريخه يمتد إلى 7000 سنة، وتم تدمير هذا البلد وإعدام رئيسه اللي احنا كنا راضين عليه أو غير راضين، ولكن في القوانين الدولية يمنع منعا باتا احتلال دولة مستقلة عضوة في الأمم المتحدة. ولكن ما دام الدول الكبرى وعلى رأسها أمريكا وبريطانيا احتلت هذا البلد اللي حاصرته كحصار اقتصادي من عام 1990 أثناء احتلال الكويت، واعتبرت هذا الحصار هو حصار على نظام صدام حسين، ولكن الحصار كان موجود على الشعب العراقي وعلى المواطن العراقي وحياته اليومية. أكثر من 500,000 طفل عراقي مات بهذا الحصار، ما عدا أكثر من 1,000,000 شخص مات بعدم توفر الأدوية ومستلزمات الحياة في العراق. وكل هذا طلعت أو خرجت علينا في وقتها وزيرة الخارجية الأمريكية مادلين أولبرايت، وقالت بالحرف الواحد It's worth it. It's worth it، يعني قتل العراقيين worth it. فاتكالبت الأمم وحيكت المؤامرات ضد هذا البلد بحجة أسلحة الدمار الشامل، بحجة الدكتاتورية، بحجة العراق يدعم الإرهاب. وبعد الاحتلال عام 2003 اتضح أكاذيب الحكومة الأمريكية والبريطانية بأنه العراق لم يملك أسلحة دمار شامل أو له أي علاقة بالإرهاب أو أحداث 11 سبتمبر.
وبهذه المناسبة أو هذه الكارثة يجب على ما يسمى بالأمم المتحدة إصدار قرار بحق الدول التي شاركت باحتلال العراق وتعويض الشعب العراقي بالخسارة والخسارة الأرواح وتعذيب السجناء من قبل القوات الأمريكية في السجن المشهور اللي كان موجود في بغداد أو خارج بغداد المسمى سجن أبو غريب، واللي تم فضحه من قبل الإعلام الحر الأمريكي قبل ما يكون أي إعلام ثاني. لما جت أمريكا واحتلت العراق ولحد يومنا هذا واليوم 2 من الشهر السادس 2021 تم قتل أكثر من 2,000,000 عراقي وتهجير أكثر من 5 ملايين عراقي من مدنهم ومن مناطقهم وتهديم جميع المناطق على رؤوس أصحابها. وعدنا في داخل العراق أكثر من 3 مليون لاجئ عراقي في داخل بلده. وأمريكا وبريطانيا والدول الغربية اللي شاركت بهذا الاحتلال أرسلت أقدر الناس وأوسخ الناس من سراق العراق وعينتهم أو تم تعيينهم كقادة إلى العراق بحجة الانتخابات، ولم تكن هناك أي انتخابات نزيهة، وتم تعيين هؤلاء من قبل الحاكم المدني اللي عينته أمريكا بول بريمر باسم الحكومة العراقية الجديدة. وبهذه الطريقة تم فبركة كل ما يسمى بالانتخابات، وأعطوا العراق على طبق من ذهب إلى إيران. دخلت إيران إلى العراق لتنتقم من العراقيين بسبب الحرب العراقية الإيرانية التي امتدت ل8 سنوات. ودخل الحرس الثوري الإيراني ودخل الجيش الإيراني ودخلت المخابرات الإيرانية، وأصبحت الحدود العراقية الإيرانية مفتوحة لتهريب النفط وتهريب الأموال وكسر الحصار الأمريكي على إيران. أما ما يسمون أنفسهم بقادة العراق فهم كانوا في إيران تحت إدارة ما يسمى ولاية السفيه أو ولاية الفقيه، اللي يتحكم بإيران وبأرواح الإيرانيين وبموارد وخيرات إيران. من 2003 ولحد اليوم بهذا التاريخ 2/6/2021 قتل الملايين، ولدينا من الأرامل النساء بالملايين، ولدينا من الأيتام بالملايين، ولدينا من الجياع بالملايين. احنا في منتصف عام 2021، من عام 2003 ولحد اليوم لم تستطع ما يسمى بالحكومة إلا عراقية، لأنها ليست بعراقية، لأن كل من يحكم العراق أما يحمل الجواز البريطاني أو الأمريكي أو الفرنسي أو السويدي أو كل هذه الدول الأوروبية اللي جمعتهم أمريكا من زبالات هذه البلدان وعينتهم قادة على العراق. من عام 2003 ولحد يومنا هذا تم
سرقة 1150 مليار دولار. هذا المبلغ الرهيب المفزع كان بنى 4 دول وليس دولة العراق. من عام 2003 لا يوجد كهرباء أو ماء نظيف في العراق. من 2003 ولحد يومنا هذا لا يوجد أمن في العراق. قتل، خطف، ميليشيات إيرانية، أكثر من 65 ميليشيا مدعومة من إيران تخطف وتقتل وتسرق العراق بدعم أمريكي، بريطاني، فرنسي، غربي عامة، بدون استثناء، بدون أي استثناء. كل الدول الغربية أرسلت سفراء لما يسمى بدولة العراق التي انتهت عام 2003، وجعلوا من ما يسمى الدمى التي تحكم العراق، أعطتهم الصفة الرسمية كحكام للعراق، وجعلوا أحد الأصنام الذي لم يراه العراقيين أو يسمعوا صوته ما يسمى بالمرجع الأعلى السيستاني. هذا الرجل الإيراني اللي عينته أمريكا وبريطانيا، وأعطى فتوى أثناء احتلال العراق بعدم الجواز بمحاربة أو مقاومة أمريكا والدول المتعاونة معها، مقابل 200 مليون دولار تم استلامها من قبل وزير الدفاع السابق الأمريكي دونالد رامسفيلد، وهذا موجود في مذكرات وزير الدفاع السابق الأمريكي. ومن هذاك اليوم ولحد يومنا هذا الصنم الذي لم يسمع صوته أحد في العراق ولا يشاهده ولم يسمع له أحد سوى أبنائه والعصابة التي تحيطه، يخرجون بفتاوي ويقتلون الشعب العراقي، ويصلح من الأموال الخمس اللي ما يعرفها شنو الخمس، عبارة مثل الضريبة على أموال الشيعة اللي يعملون بها كالغرب لما يعملون ضريبة على راتبك الشهري 20% أو 30%، فالشيعة يدفعون الخمس وهي ضريبة الدخل اللي يدخل لهم إلى هذا المرجع اللي إحدى الصحف البريطانية نشرت بأنه هذا الشخص يحصل ما بين 350 إلى 360 مليون دولار شهريا من هذا الخمس حول العالم. زائدا الغرب بعد الاحتلال بدأت باستقبال المجرمين والقتلة من ميليشيات إيران، وبدأت تعطيهم حق اللجوء السياسي ومنحهم حق الجنسية وحق كل هذه الأمور. وهناك عشرات ومئات وآلاف الأمثال، وأنا كنت أقود حملة شرسة لفضح هذه الميليشيات أمام الدول الغربية، ولكن الإعلام الغربي وصفحات التواصل الاجتماعي اللي تعتبر حرية ولك حق التعبير ما دامك لم تتجاوز على القانون في أي بلد ثاني، كنا نفضح وننشر صور هذه الميليشيات وهي تقتل في العراق وتهرب إلى أوروبا، والتحديد بريطانيا وألمانيا وفرنسا والنمسا وبلجيكا وهولندا والسويد وغالبية الدول الأوروبية، وإلى أمريكا واستراليا ونيوزيلندا.
تصل إلى هذه البلدان ويتم تغيير أسمائهم واستخدام أسامي وأوراق مزورة ثانية، ويتم منحهم حق اللجوء السياسي بقصص مفبركة، وبعد عدة سنوات يحصل على الجنسية ويعود مرة ثانية إلى العراق للقتل والخطف وكل هذه الأمور اللي تحصل من 2003 لحد يومنا هذا. والحكومات الغربية تعلم اليقين بأنه هذول قتلة ومجرمين، ولكن تغض النظر عنهم بسبب التحويلات المالية اللي تقدر بعشرات ومئات ومليارات الدولارات إلى حساب هذه الدول. وإحنا وبالتحديد أنا ومن الناس اللي معايا اللي نعمل في فريق متكامل لملاحقة هذه الميليشيات، قدمنا تقارير بالصوت والصورة وكل ما يثبت كلامنا على كثير من القتلة اللي وصلوا إلى أوروبا، بالتحديد بريطانيا وإيرلندا وألمانيا وبلجيكا وهولندا وغالبية الدول الاسكندنافية. بعض الدول أخذت الأمر بجدية وتم اعتقال البعض والحكم عليهم، أما الدول الباقية فاعتبرت الأمر عادي، ويقولون بأنه ما دام لم يرتكب هذه الجرائم على أراضينا لا يهمنا ما فعله في تلك البلدان. فأين حقوق الإنسان يا من تدعون حقوق الإنسان والبشرية؟ يعني الذي يقتل في العراق وسوريا واليمن ولبنان وغير هذه الدول بنظركم وبقانونكم لا يعتبر من البشر. فأين القانون الدولي وأين المحاكم الدولية؟ أو أنكم تفصلون القانون وتفصلون ما تفعلوه في دولنا على سياساتكم ومزاجكم. أعطيكم مثل بسيط لي كعراقي حصل معي. أنا عشت ودرست في إيرلندا لمدة 18 سنة، 18 عام. كانت زوجتي إيرلندية وأولادي إيرلنديين لمدة 18 سنة، مع علم أنا لم أعش على أي دولة منذ 30 سنة، لم أتقدم بأي شيء، لا كانت مساعدة ولا أي شيء من هذه الدول. عملت بساعات طويلة حتى في العطل الرسمية حتى لا أكون عالة على تلك البلدان. عشت 18 سنة في إيرلندا. تم رفض منحي حق الجنسية الإيرلندية ليس بسبب اكترافي لجريمة أو حتى مخالفة مرور، لا، كل جريمتي كانت بعد تدخل رئيس الوزراء الإيرلندي شخصيا، وكان صديق لي، واستدعى وزير العدل وقال له لماذا لا تمنحه الحق الجنسية؟ فقال هذا الشخص يخرب علاقتنا مع الولايات المتحدة الأمريكية، ولا يوجد مقابلة له على أي قناة تلفزيونية إلا وذكر أمريكا بالسوء، ولهذا أنا لا أستطيع أن أخرب علاقتنا مع أمريكا وأعطيه حق الجنسية والتجنس في هذا البلد حتى يكون حر في السفر والانطلاق. حتى تعرفون يا ناس هذه هي ديمقراطية الغرب. وفي إيرلندا بالتحديد حصلت لي المصائب والكوارث. يعني تصوروا سارجن أو شرطي في الشرطة الإيرلندية يعمل لي هذه العاهة المستديمة في شكلي وأسناني وكذا، ومنذ
11 من شهر الرابع عام 2000 وإحنا في الشهر السادس 2021 لم أستطع لحد اليوم أن أرفع شكوى أو دعوة عليه في أي مركز شرطة لأنهم حاربوني. وحتى كل هذه الإقامة لمدة 18 سنة بعدها هددوني. أما بعد ما أنا رحت لتجديد إقامتي اللي كانت تجديدها سنويا، ذهبت إلى شرطة الأجانب وسألت لتجديد إقامتي لسنة أخرى، فقالوا لي لقد وصلنا أمر من وزارة العدل بعدم تجديد إقامتك وترحيلك من البلد، ولديك 2 أسبوعين لمغادرة البلد، وإلا سوف يتم إلقاء القبض عليك وتسفيرك بالقوة. فأنا تركت البلد في الشهر الخامس أو السادس من عام 2015 وأنا في بريطانيا في الوقت الحالي. وحتى لما وصلت لبريطانيا بسبب كلامي في السياسة وما تفعله الدول الغربية بعد 3 سنوات من الحرب بيني وبين الهوم أوفيس أو ما يسمى بوزارة الداخلية في بريطانيا، حصلت على اللجوء السياسي. يعني شخص أنتم تدعون الحرية والديمقراطية منذ 30 سنة وأنا أعيش في الغرب، في هذه 30 سنة لم أمنح حق الإقامة في أي بلد إلا لما أضع أموالي ويعطوني يعني فيزا على أساس مستثمر وليس حقوق إنسان أو لاجئ سياسي. مصيبة الغرب بأنهم يكيلون بمكيالين، ولا تزعلوا من الصراحة يا أيها الغربيين يا من تشاهدون هذا الكلام، وهذا الكلام أتكلمه بلغتي العربية والترجمة موجودة وتستطيعون قراءة ما أقوله. أنتم بسبب انتخابكم لهذه الحكومات التي تدمر بلداننا ولا تعتبرنا ناس أو بشر لنا الحق مثل ما لكم الحق في العيش في بلداننا آمنين مستقرين، وعدم التدخل في شؤونكم، وأنتم لا تتدخلون في شؤوننا. ولكن لا تستطيعون أن تروا أو تشاهدوا من تسمون بالعالم الثالث نستطيع العيش بسلام بدون تدخلكم، وأنتم تقومون بدعم كل ما يسمى بقادة العرب والمسلمين وتجبروهم على دفع الأتاوات والأموال لكم لحماية عروشهم. هذه رسالة قصيرة إليكم يا دول الغرب، يا من تدعون الحرية والديمقراطية وأنتم لا تملكوها حتى في بلدانكم. وأنا شاهدت وشاهد على ما تفعله حكوماتكم باسم الديمقراطية وباسم حرية التعبير، ولم أرى لا ديمقراطية ولا حرية تعبير. وسوف يخرج علي معتوه ويقول لي إن لم تعجبك الحياة في هذه البلدان فعد إلى بلدك. جوابي لك أيها المعتوه، أنا أفتخر في بلدي وأتمنى أن أعود إلى بلدي بعد هذا العمر وأموت في بلدي، ولكن أطلب من حكومتك وخاصة البريطانية أن تسحب الدمى التي عينتها في بلدي
كحكومة، وهي تحمل الجواز البريطاني. في هذا اليوم لما تسحب دماها وسراق العراق التي عينتهم، سوف أعود إلى بلدي وأضع يدي بيد إخواني العراقيين لبناء ما خربتموه عام 2003 ولحد يومنا هذا. أنتم يا الغربيين لا أستثني منكم أحد، أنتم بسبب ما يسمى انتخابكم لهؤلاء القادة الذين يقودون بلدانكم ويدمرون بلداننا، ولم نشاهد منكم إلا القليل من خرج بمظاهرات لعدم قتل شعوبنا. منذ عام 2003 والآن 2021 لم نشاهد أي خبر عن العراق، لأنه عار على الدول التي احتلتها. قتل ونهب وسرقة، وجورج بوش لم يحاكم كمجرم حرب، لأن احتلال العراق وقتل العراقيين هذه جريمة حرب. لم نشاهد بريطانيا تحاكم توني بلير ذيل جورج بوش بجريمة قتل العراقيين وتلفيق القصص الكاذبة، وبسبب هذه القصص تم قتل وسرقة البلد وتهديم بلد كامل وحضارته ومستقبله انتهى بشلة من السراق والحرامية تم تعيينهم من قبل الأمريكان والبريطانيين. فهل يحق لنا العيش مثل ما تعيشون، أو سوف تبقون أيها الغربيين وحكومات الغرب تدمرون بلداننا وتدمرون شعوبنا، ولما نلجأ إليكم تعاملون بأحقر الأمور التي تقدموها إلى الحيوان، والحيوان له أفضلية وله قيمة أكثر من اللاجئ العراقي الذي يتقدم لكم. الميليشياوي والقاتل ترحبون به بسبب الأموال، والذي قتلت عائلته ودمر منزله فوق رأسه تعطوه الرفض ويتم تسفيره إلى العراق، وهناك يتم تصفيته وقتله من الميليشيات الذين هم في بلدانكم. هذه الحسينيات التي بنوها في بلدانكم باسم واستغلال حرية التعبير والدين في هذه البلدان، وهي حسينيات وجوامع لغسيل الأموال لما يسمى بسياسي العراق. هذه الحسينيات تم تبييض عشرات ومئات الملايين من اليوروات أو الباونات أو الدولارات عبرها، وحكوماتكم وأجهزتكم الأمنية ومكتب مكافحة غسيل الأموال في كل بلدانكم يعلم بهم، ولكن الطريق مفتوح، لأن هم يدفعون جزء من هذه الأموال المسروقة كضرائب في بلدانكم، ويتم استثمار البقية في مشاريع وهمية أو مشاريع يتم الكسب بها بدماء العراقيين. هذه الرسالة لكم أيها الغربيين يا من تدعون الحرية والديمقراطية وتدعون كل ما تدعوه، واتضح إلى الناس بأنه ادعاء كاذب، ولم تجد أو نجد أي من هذا الكلام الفارغ الذي تدعوه. هذه الرسالة لعقلاء الناس، وأرجو منهم أن تصل الرسالة لمن لديه عقل
ولديه إنصاف ولديه ذرة من الإنسانية. تحياتي لكم، وإن شاء الله نبقى مستمرين في فضح إن كانت حكومات عربية أو حكومات غربية. شكرا لكم.